السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل مع بعض الجزء المتبقي من اللوكال كاردياك اكزامينيشن. كنا خدنا المحاضرة اللي فاتت الهارت ساوندز والادد ساوندز، فاضل لنا الجزء الخاص بالميرمرز. ايه هي الليرنينج اوبجكتيفز المطلوبة مننا في المحاضرة؟ عايزين نعرف البيزك فيسيولوجي behind generation of murmur، ونقدر من الميرمر ده نطلع specific character and we can describe it ب specific terminology بحيث ان كلنا نبقى متفاهمين لما نقولها. ومن ال specific character بتاع الميرمر نسسبكت ايه هو الكاردياك باثولوجي اللي موجود. نبدأ بالفسيولوجي اوف ميرمر. عادة البلاد بيبقى ماشي لامينار فلو. يعني ايه لامينار فلو؟ يعني ماشي خطوط فوق بعضها، مش عامل اي تربلنت فلو ما بينهم وما بين بعض. فاللامينار فلو دوت انا ما بسمعش منه ميرمر، لان هو صوت، يعني الدم هو ماشي في الهارت زي ما قلنا في الهارت ساوندز احنا ما بنسمعلوش صوت. تمام. طب نتخيل مع بعض ان اللامينار فلو ده بقى تربلنت. التربلنس دوت نتيجة ايه؟ ممكن يكون نتيجة increasing velocity of blood، سواء كان الفيلوسيتي دي زايدة في structurally normal heart. طب ايه اللي ممكن يزود الفيلوسيتي of blood؟ حاجة مزودة الهايبر دايناميك سيركيليشن. ايه اللي ممكن يعملها؟ مثال الهايبرثايرودزم. او through narrowed structure. ايه الستراكشرز اللي ممكن يحصل لها narrowing؟ الفالفز. طيب يعني ممكن يكون aortic stenosis، mitral stenosis، او ممكن يكون في defect narrow مخلي البلاد يعدي من ناحية لناحية تانية، زي مثال حالات الفي سي دي. او decreased viscosity of blood، وهي اشهر مثل يقلل الفيسكوستي اوف بلاد وبيعمل هايبر دايناميك سيركيليشنز، الانيميا. في مثال كمان احنا دايما بنسمع ريجيرج. احنا قلنا ستينوزس وقلنا ديفكس وقلنا انيميا وقلنا هايبر دايناميك سيركيليشنز. الريجيرج برضو واحد من الميكانيزم اللي بتعمل تربلنت ريفلو، لانه بتمشيه في عكس الاتجاه المفروض يمشي فيه. تاني نقطة احنا قلنا عايزين نعرف الكاركترستيك اوف ميرمر. تايمينج، سيستولي، دايستولي، كونتينيوس، اللوكيشن بتاعه انا سامعاه فين، وزي ما قلنا اي لوكيشن فيه بروباجيشن منتشر لحد فين، كاركتر اوف ميرمر، الانتنستي، اذا كان في سترايل ولا لا، الكواليتي اوف ميرمر، والافكت اوف بوزيشن، اكسرسايز اند ريسبيريشن. ابقى اول حاجه وهي التايمنج. يمكن التايمنج بتحط لنا برود لاينز كده احنا نبتدي نفكر الميرمر بتاعنا ده ممكن يكون ايه. واحيانا بيجي سؤال ان what's your differential diagnosis of murmur according differential diagnosis of systolic murmur, differential diagnosis of diastolic murmur، او يسيبها لك مفتوحه differential diagnosis of murmur according to timing. ما هو murmur cardiac cycle بسيطه، هي systole يا diastole، يا اما واخد systole ودايستولي اللي هو continuous murmur. دي systolic murmur. systolic murmur دوت السيستول احنا قلنا ان هو ليه two phases. يا اما هو هياخد السيستول كله فهيبقى بين سيستوليك ميرمر، يا اما هياخد فيز معينه من السيستول اللي هي الايجكشن سيستوليك ميرمر. لو فاكرين احنا كان عندنا السيستول بيتقسم لجزئين، كاردياك سايكل قلنا عباره عن ايه؟ ايزوفوليميك كونتراكشن فيز وايجكشن فيز. تمام. يا اما ان هو يكون نوع من الميرمر اسمه ليت سيستوليك ميرمر، ده سبيسيفيك لنوع معين من الليجنز هنقولها كمان شويه. نبدأ بالبان سيستوليك ميرمر. بان سيستوليك يعني هي واخد السيستول من أوله لآخره. تمام. يبقى أنا عايز ليجن يخلي لي الدم يتحرك من أول السيستول لآخر السيستول. إيه رأيكم في الفي اس دي؟ فرق البريشر ما بين الليفت فنتركل والرايت فنتركل من أول بداية السيستول، من أول الايزوفوليميك كونتراكشن فيز، مش في فرق بريشر ما بين الليفت فنتركل والرايت فنتركل؟ في فرق بريشر، فإذا الدم هيفضل ماشي في فرق البريشر دوت من أول السيستول لحد آخره، فسميناه البان سيستوليك ميرمر. طب الميترال ريجيرج والترايكاسبيد ريجيرج هما السيم ميكانيزم. دلوقتي انا عندي ان الميترال فالف مش كومبتنت، يعني اما باجي اقفل عشان اعلن بدايه السيستول، تمام، ما بقفلش كويس، فببتدي من اول لحظه في السيستول اسرب دم من الفنتركل للاتريوم. يعني في فرق بريشر ما بين الفنتركل والاتريوم من اول لحظه في السيستول، ايفن من مرحله الايزوفوليميك كونتراكشن فيز.
اذا فالدم هيبتدي يعدي من الفنتركل للاتريوم من اول لحظه في السيستول. تمام، هو مش مستني الايز فوليميك كونتراكشن فيز انها تخلص، لا لا لا، انا هبدا من اول لحظه، من اول لحظه والفالف مش كومبتنت. تمام، فهيبتدي يسرب الدم بتاعه. ده هذا ما ينطبق على الميترال ريجيرج ينطبق على الترايكاسبيد ريجيرج. خلينا نتفق على قاعده، الريجيرج فلو ما بيحترمش فتره الايزوفوليميك كونتراكشنز او الايزوفوليميك ريلاكسيشن فيز، ما بيستناهمش، لان الميكانيزم بتاعته ما بتعتمدش عليهم. تمام. تاني نوع الايجكشن سيستوليك. قلنا ايجكشن سيستوليك دوت يعني ايه؟ يعني انا عندي الايجكشن فيز اللي هي مرحله البامبنج اوف بلاد فروم الفنتريكل تو ارتري. انا عايز في اللحظه دي اسمع ميرمر احترم وجود ان الفالف بتاعي ما زال مقفول فاستناه. اذا فالميرمر ده بيتسمع اما الفالف يتفتح. تمام، ايه الميرمر اللي يتسمع اما الفالف يتفتح؟ يبقى ايه هو الفالف اللي بيتفتح اصلا في السيستول؟ الاي في فالفز ولا السيميليونر فالفز؟ السيميليونر فالفز. يبقى الميرمر اللي هسمعه هنا نتيجه فتحه السيميليونر فالف، يبقى نتيجه استينوزس في البلمونري او في الاورطه. فبيوريني ميرمر بيكون دايموند ان شيب زي ما احنا شايفين، ما بيبداش من اول السيستول. تمام، ده بيبدا بعده بشويه في مرحله الايجكشن فيز. ناخد بالنا من ملحوظه صغيره، الميرمر السيفيريتي بتاعه الليجن كل ما تزيد الميرمر بتاعي بيبتدي يطول. يعني احنا لو لاحظنا في اول صوره خالص المايلد ستيج بتكون فيها الميرمر واخد الايجكشن ستوريك، بس بادئ يطول اكتر في المودريت، بادئ يطول اكتر في الماركت، بادئ يطول اكتر في السيفير. تمام، اذا فالسيفيريتي بتاعتي بتزود البرولونجيشنز للتايمنج بتاع الميرمر ده. اوكي، طب لاحظنا حاجه اسمها كريشندو دي كريشندو، يعني هو بيطلع وبينزل. ليه سموه كده؟ لان هو ascending، بعد كده يوصل للبيك فيلوسيتي بتاعته فاسمع احسن صوت، وبعدين يبتدي يقل تاني. تمام، فده سموه كريشندو دي كريشندو ميرمر عشان لما تقروها. يبقى ده المثال بتاع البلمونري ستينوزس، وبرده ينطبق عليه مثال الاورتيك ستينوزس. طبعا قبلهم بنسمع الايجكشن كليك اللي احنا شرحناها في الاديت ساوند المره اللي فاتت، او نسمع الليت سيستوليك ميرمر. ايه بقى قصه الليت سيستوليك ميرمر ده؟ الليت سيستوليك ميرمر دوت احنا خلاص عرفنا ان الفالف الاي في فالف ريجيرج هيبقى فيه السيستول، والاوبننج بتاعت السيميليونر فالف هتسمعني ميرمر تاني سميناه الايجكشن. طب ايه الليت سيستوليك؟ يعني ايه الحدث اللي بيحصل في الليت سيستول؟ هو نوع مختلف من انواع الميترال ريجيرج، ما بيعتمدش في الميكانيزم بتاعته ان مفيش ان في انكومبتنس، يعني ان الفالفز ما بتوصلش بعضها، لا الفالفز دي بتوصل لبعضها، بس المشكله ان واحده من الفالف دوت بتفضل تتحمل البريشر، وانا لامسين بعض نفضل نتحمل البريشر لحد نقطه معينه في نص السيستول، لا يبتدي الفالف لا انا مش متحمل البريشر، يبتدي يعمل التكه دي اللي احنا كنا المره اللي فاتت سميناها ميد سيستوليك كليك. وبعد كده يبتدي الفلو يحصل من الفنتركل للاتريوم، فكده انا خلاص عديت الميد سيستول، اذا فانا وصلت لمرحله الليت سيستوليك ميرمر. اذا فالليت سيستوليك ميرمر هو نوع معين من انواع الميترال ريجيرج سبيسيفيك اسمه الميترال فالف بروليبس. نراجع مع بعض الاس 1 الاس 2 دي الكلاك، وبعد كده حصل الريجيرج. يعني في نقطه في السيستوليك ميرمر بتعمل كونفيوجنز لناس كتير جدا في الاول، اللي هو الفانكشنال سيستوليك ميرمر. الفانكشنال سيستوليك ميرمرز او على اسم اللي سماه ستيلز ميرمر هو شورت ميرمر بوزيشنال، بسمعه مره ما اسمعوش التانية، وكل مره بانتنستي مختلفه. الكاركترز بتاعته مهمه جدا، اسمها بازنج ميرمر. بازنج ميرمر بتكون عامله زي الزنه. تمام، هنسمعه وبعدين نبتدي نسمع بقيه الميرمرز اللي احنا شرحناها. زي ما سمعنا مع بعض الكاركتر بتاعته مختلفه تماما، انا حاسس ان في حاجه بتزن ما بين السيستول والدايستول. تمام، ما بين الاس 1 والاس 2. تمام، طيب بقيه الميرمرز اللي فاتت هنبتدي نسمعها دلوقتي. هنبدا بالميرمر اوف في اس دي. ده
الميرمر اوف في اس تي لاحظنا ايه؟ ان هو واخد من اول السيستول، من اول اس 1 لحد الاس 2، يعني بان سيستوليك ميرمر، مش واخد من جزء معين. انا ما قدرتش اميز ما بين اس 1 وما بين الستارت اوف ميرمر. تمام. هنسمع دلوقتي ميرمر تاني بين سيستوليك بس مع اختلاف في الكاركتر بتاعته. هنسمع الميرمر وتميزوا يا ريت الفرق ما بين الصوت اللي فات والصوت ده. حاسين الفرق ما بين الصوتين؟ في صوت عالي قوي هارش جدا، والصوت التاني حاسين ان هو واطي شويه، سوفتر اكتر. تمام. مسموع برضو من اول اس 1 لحد اس 2. ده الميرمر اوف mitral regurg and tricuspid regurg. هنسمع مع بعض دلوقتي ميرمر مختلف شويه في التايمنج بتاعه. مش هيبقى واخد طول السيستول، لا ده هيبقى ejection systolic، يعني ما بين الاس 1 وما بين بدايه الميرمر في تايمنج موجود. الميرمر اللي نسمعه ejection systolic ده يا اما aortic stenosis يا اما pulmonary stenosis، وده بيختلف في المكان اللي انا بسمع فيه. تمام. هنسمع اخر ميرمر في السيستوليك اللي هو الليد سيستوليك ميرمر. لاحظوا ان في كليك قبل الميرمر، فما تلخبطناش ان ده بدايه دايستول، لا دي كليك وصوتها اعلى شويه من الاس 2. هنرجع بالريكوردنج عشان نعود نفسنا نسمع الاصوات ونفرق ما بينهم. يهمني قوي قوي انك تميز الفي اس دي، ويهمني جدا انك تميز البلمونري ستينوزس، ويهمني كمان الميترال ريجيرش. طيب كده احنا خلصنا السيستوليك ميرمر. الدايستوليك ده يا اما early diastolic يا mid diastolic يا اما late diastolic murmur. بالايرلي diastolic murmur انا جاوبتها على طول. هو ايه الايرلي دايستوليك؟ ايرلي دايستوليك قلنا كلمه ايرلي يعني حاجه مش هتستنى الكاردياك سايكل، يعني مش هتستنى الريلاكسيشن فيز ولا الكونتراكشن فيز. بما ان ده دايستوليك يبقى ريلاكسيشن فيز. طب ايه الحاجه اللي مش بتستنى؟ ده الريجيرش. طب ايه الفالف اللي بيفتح، اللي بيبقى المفروض قافل ديورنج دايستول؟ الاورتيكال بالمونري. في الاورتيكال بالمونري لو عملوا لي ريجيرش بيبقى early diastolic regurg. هو الدايستوليك ميرمر بتبقى صعبة شوية في السمعان بتاعها على عكس السيستوليك، فنتفق ان احنا لو سمعنا الميرمر بوضوح وكان لطيف واتفقنا عليه كلنا فاحنا بنتكلم في سيستوليك ميرمر. لو بدأنا نبقى confused فما نزعلش ان الدايستوليك مش هنقدر نميزها في الاول بنفس القوة. هضرب مثال دلوقتي لأورتيك ريجيرج بس مايل ديجري. لو تلاحظوا ان صوت الميرمر ضعيف جدا، صوته بعد الاس 2 على طول. طيب هضرب مثال تاني، الاورتيك ريجيرج اعنف فالصوت هيبقى اقوى شويه. طب البلمونري ريجيرج هو ايه اللي يحصل؟ الليجنز اللي ممكن يعمل لي بالمونري ريجيرج، واشهر حاجه على مستوانا ممكن تعمل بالمونري ريجيرج ان العيان يديفلوب بالمونري هايبرتنشن بسيفير ديجري، فنوصل لمرحله البلمونري ريجيرج ان احنا نسمعها. بس البلمونري ريجيرج هنا سموه باسم مخصص، سموه جراهام ستيل ميرمر. اذا فاحنا خدنا المره اللي فاتت ان من ضمن الاوسكالتاتري فايندنج بتاع البلمونري هايبرتنشن ان احنا نسمع اكسنتويتد اس 2 وان احنا نسمع كلوز سبليتنج اس 2. تمام. وكمان ان احنا ممكن نسمع بالمونري ريجيرج. في حاجه كمان ممكن تتسمع، ايوه، هو البلمونري هايبرتنشنز نتيجه لزياده الفلو اللي رايح للبلمونري ارتري بيسمعني. انا زودت فلو على البلمونري ارتري، اذا فالبلمونري سليم صحيح بس انا زودت كميه الدم اللي معديه، فهتبتدي تعمل شويه تربلنس، فممكن تسمعني فانكشنال بالمونري ستينوس. هسمعكم البلمونري هايبرتنشن كومبلكس كلها. لو قدرنا نلقطها اوكي، ما قدرناش اتليست احنا نقدر نميز الاكسنتويتد سكند هارت ساوند كويس.
سمعنا هنا الاس 1 وبعد كده سمعنا فانكشنال ميرمر صغير صوت واطي، بعدين اكسنتويتد اس 2، وبعدين الميرمر اللي وراها اللي هو البلمونري ريجيرج ميرمر الايرلي دايستوليك. زي ما اتفقنا الدايستوليك ميرمر صعبه شويه في تمييزها لان الانتنسيتي بتاعتها مش عاليه، احنا هنا عشان جايبين ريكوردنج لحالات قويه او سيميوليشن لحالات قويه، فاحنا سامعينها اوريدي على البيشنت ما بتكونش بنفس القوه دي، فنبقى متقبلين الايرلي دايستوليك ميرمر، بنستعين ببعض الفايندنج التانية عشان نميزها. يعني الاورتيك ريجيرج عشان تقدر تميزه كويس جدا لازم تستعين بالبريفرال ساينز عشان تقدر تبقى اكتر سسبكتنج ناحيه الاورتيك ريجيرج، خصوصا لو كان مايلد ديجري. طب الميد دايستوليك ميرمر، الميد دايستوليك ميرمر يبقى حاجه بتحترم الكاردياك سايكل. احنا قلنا ايه اللي بيحترم الكاردياك سايكل؟ الاستينوتيك ليجنز، يبقى زي الميترال ستينوزيس والترايكاسبيد ستينوزيس. طيب ايه فكره الميد دايستوليك ميرمر؟ انا خلاص استنيت الريلاكسيشن فيز الايزومتريك، وبعد كده جيت على مرحله نزول الدم البلاد فلو. طب البلاد فلو اول ما هينزل هيبتدي يسمعني صوت، الاول الفتحه هتسمعني الاوبننج سناب، بعد كده ابتدي اسمع صوت هنا في الميد دايستوليك. امال ايه الليد سيستوليك الصغير اللي ظاهر ورا ده؟ هو واقعيا مش احنا قلنا ان الكاردياك سايكل او الدايستول بيتقسم لثلاث مراحل؟ المرحله الاخيره منه اسمها الاتريال كيك او الاتريال كونتراكشنز، فهتزود البلاد اللي ماشي في الميترال تاني، فهيبتدي يسمعني الصوت في الليت دايستوليك ميرمر. يمكن بنقدر نميزها اكتر في السيفير كيسز. الميترال ستينوزيس الميرمر بتاعه بنسميه وهناخده كمان شويه لو بيتشت ساوند. تمام. فالميترال ستينوز زي ما قلنا لو بيتشت بيتسمع بايه؟ بالكون. تمام. وبيكون اصعب شويه في سماعينه. هنسمع دلوقتي مثال لميترال ستينوزيس. هنلاحظ الصوت هيبقى لب ضب بعدين ترب ترب. الصوت فينت قوي، نحاول نركز على قد ما نقدر عشان نلقطه. هنسمع مثال تاني. المثال التاني اوضح شوية لانه سيفير كيس. او يكون الميرمر بتاعي مش سيستوليك ومش دايستوليك بس، لا ده كونتينيوس ميرمر. اشهر مثال للكونتينيوس ميرمر عندنا هو البيتن داكتس ارتريوزس. هو كونتينيوس ميرمر ليه؟ يعني بلاد ماشي during systole و during diastole. اذا فانا عايز حاجه تعمل فرق بريشر ما بين السيستول وما بين الدايستول عشان يفضل ماشي على طول. ايه الحاجه اللي ممكن تعملي المنظر ده؟ بالظبط كده، ان يكون الليجنز ما بين ارتري وما بين فين. اذا ففي فرق بريشر ديورنج سيستول وديورنج دايستول، اعلى طبعا ديورنج سيستول فرق بريشر، بس ما زال موجود ديورنج دايستول. امثله تانية زي الفينس هامب او زي الايفي فيستيلا اللي بنعملها للاطفال في الغسيل، ممكن نسمع الميرمر بتاعها كويس جدا جدا جدا، تيبيكال زي اللي بنسمعه في البي دي اي. هنسمع دلوقتي اكزامبل لها. هنبقى سامعين اس 1 اس 2 في النص بس مش قادرين نميز كويس لان الميرمر ماشي كونتينيوس عليهم. انا سامع الميرمر على طول، انا سامع وش، انا سامع كأن في مكنه شغاله. هي بالظبط عشان كده سميناه في الكاركتر بتاعته اللي هو الماشينري ميرمر. طيب هل هو ده بس الحاجه اللي بتعمل كونتينوس ميرمر؟ هو ككونتينوس هو البي دي اي والفينوس هامب والايفي فيستيلا، بس ممكن يحصل كومباينيشنز ما بين اتنين ميرمر فيسمعوني صوت شبه الكونتينوس بس ما هوش كونتينوس. يعني ليجن بيحصل في السيستول وفي الدايستول. ايه اكتر حاجه ممكن تعمل حاجه زي دي؟ combined valvular lesions. هنضرب مثال مثلا لواحد فيهم. ده مثال لاورتيك ريجيرج واورتيك ستينوزيس. وده مثال تاني لحالة فيها mitral stenosis وmitral regurg.
هو بيديني كاركتر قريبه جدا من الكونتينوس ميرمر، بس ما هيش كونتينوس. ليه؟ لان هي عباره عن كومبايند وفي ايزوليشنز او فاصل سيبريشن صغير ما بين الاتنين ميرمرز ما بين بعض. تاني نقطه اللوكيشن. من التايمينج انا بدات ان انا اكون فكره، بس في كذا حاجه لو لاحظنا بتعمل نفس الميرمر. بس لو قدرت احود اللوكيشن اللي هو الاريا اوف ماكسيمم انتنستي، هبتدي احط في دماغي فكره اكتر الليجن ده ممكن يكون ايه، لان هي هتبتدي تكون في تفكيري فكره اعمق. انا عرفت ان البانسيستوليك ميرمر ده مايترال ريجيرج، ترايكاسبيد ريجيرج، في اس دي. طب انا سمعت في انهي حته؟ والله انا لو سمعت على المايترال اريا ده مايترال ريجيرج، لو سمعت على الترايكاسبيد اريا يبقى ده ترايكاسبيد ريجيرج، لو سمعت على الليفت باراسترنال اريا يبقى ده في اس دي. يبقى انا من التايمنج ومن اللوكيشن كعاملين بس، لسه ما كملناش بقيه الثمان عوامل، هنبتدي ندي فكره اكتر الليجن بتاعي هو ايه. تمام. بس احنا قلنا ان الليجن ما بيبقاش لوحده، يعني الاريا مش بتسمعني في حته لوحدها، ده بتسمعني حواليها، وهي دي اسمها البروباجيشن. بتسمعني الساوند بس بانتنستي اقل، اضعف شويه. تمام. واتجاه البروباجيشن ده بيبتدي يحط لي ديفرنشال دايجنوزس الحاجه بتاعتي ايه، يبتدي يضايقها لي اكتر. يعني انا سمعت على الميترال اريا، او ممكن يكون بروباجيشن من الفي سي دي. تمام. ما ممكن يكون بروباجيشن من الترايكاسبيد. لا، ده انا لاحظت ان الماكسيمم انتنستي كان على البلمونري، على الميترال اريا او على الايبكس، والبروباجيشن بتاعته توردز الاكزيلا. ده انا لاحظت ان الليجن كان على الاورتيك اريا، والبروباجيشنز بتاعته كانت ناحيه الاي 2 اللي هي الاورت سكند اورتيك اريا. او لاحظت ان البروباجيشن هكذا حسب الليجنز بروباجيتنج فين. وطبعا اللي بيحدد البروباجيشنز هيكون فين هو اتجاه الدم. يعني الميترال ريجيرج الدم رايح من فين لفين؟ من الليفت فنتريكل للليفت اتريم، فالبروباجيشنز بتاعته towards ليفت اتريم، عشان كده البروباجيشن بتاعه towards الاكزيلا. طب الاورتيك رايح من الاورتيك، الاورتا نفسه ليه تحت الاورتيك ارتري، فرايح ناحيه الليفت، رايح ناحيه الاي 2. تمام. يبقى البروباجيشنز بيحكموا اتجاه الريجرجنت فلو رايح فين. تالت نقطة الكاركتر. هو الكاركتر ما هي إلا واحد أول ما سمع الميرمر بدأ يوصفه ويقربه لصوت معين من الأصوات اللي هم كانوا متعودين يسمعوها. يعني الميترال ريجيرج سماه ده blowing murmur. تمام. الميترال ستينوزيس that's like rumbling. الاورتيك ستينوزيس ده harsh. طيب البي دي اي ده ماشين لايك. يبقى هو كل واحد بدأ يحط ميرمر معين في دماغه، بدأت اربطه بأقرب صوت انا عارفه، فبدأت تطلع الكاركتر بتاعي كل ميرمر. دي برضو بتساعدني لحد ما ان انا ابقى عارف الليجن بتاعي ايه. هو هدفنا في كل الكاركتر دي ان احنا نوصل في الاخر احنا نسسبكت ليجن معين. طب الانتنستي، هي الانتنستي سهله، بنقسمها ل 6 جريدز، 3 و3. الثلاثه الاولانيين اول درجه فيهم اللي هي جريد 1 انا مش بسمعها قوي، هنختلف. تمام. نادر مننا اللي هيكون سامعها. جريد 2 سامعينها بس حاسينها ضعيفه. جريد 3 انا سامعها كويس جدا، محدش فينا هيختلف عليها، بس سامعها وبس مش حاسسها. مجرد ما احسها اللي هو الثريل ما هو الا فايبراتوري سنسيشنز حسيتها بايدي للمرمر الموجود. معنى كده كل يعني اتنقلت وحطيت الثريل، يعني هي نفس الجريد بتاع الجريد 3 بس حطيت معاه ثريل، بدات تسميها جريد 4. طب جريد 5 لا ده اعلى. طب جريد 6 اعلى واعلى. ايفن ان هو بيقول جريد 6 انا بسمع من غير ما احط السماعه على الشيست وول وانا مقربها بس من الشيست وول. يبقى انا عندي 3 جريدز وزاوت و3 جريدز ويز ثريل. نيجي بقى لجزء الكواليتي او البيتش. احنا اتفقنا ان احنا عندنا هاي بيتشد ساوند ولو بيتشد ساوند. الهاي بيتشد ساوند زي ما اتفقنا برضو بتتسمع كويس بالدايفرام. لو بيتشد ساوند بسمعها بالبيل او بالكون. ايه الاصوات الهاي بيتشد؟ زي معظم الاصوات اللي عندنا زي الناترال انكومبتنس، الفي اس دي، اورتيك انكومبتنس. طب اللو بيتشد ساوند اصوات محدده شويه وكلها ستينوتيك، اصوات الفيلوسيتي بتاعت البلاد فيها مش سريعه جامد. اشهر امثله لها الميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوزس. بما انه لو بيتشد ساوند اذا فانا بسمعهوش غير بالبل زي ما قلنا. بما انه لو بيتشد ساوند فاللو بيتشد ساوند مش بيحصل له بروباجيشنز، اذا فانا مش هيبقى فيه اريا اوف بروباجيشنز اقدر اسمع بيها. اذا عشان اقدر اسمعها كويس احيانا بلجأ ان انا اعمل حاجه تزودها، وده اللي هنعرفه كمان شويه. طيب الافكت اوف various agents زي ايه؟ زي الافكت اوف respirations. احنا من شويه قلنا ايه اللي بيحصل مع الريسبيريشن. ايوه بالظبط كده.
الدم هيزيد اللي راجع للرايت سايد. اذا لو انا عندي ترايكاسبيد ريجيرج هسمعه احسن مع الانسبيريشنز ولا لا؟ بالظبط هسمعه احسن مع الانسبيريشنز، لان الدم اللي ماشي هيكون كميه اكبر، تمام، فهيخلي الليجن دوت يتسمع افضل. طب مع الاكسبيريشن الدم بيرجع كتير للليفت سايد، اذا لو انا عندي مثلا مايترال ريجيرج هسمعه احسن مع الاكسبيريشن عشان الدم اللي راجع للليفت سايد اكتر، فالدم اللي معدي من الليجنز اكتر. اذا فالريسبيريشنز على حسب بيعمل ايه مع، احنا قلنا ليه كذا افكت، بيزود اي ميرمر وبيزود سمعان دي لو هو موجود على الرايت سايد مع الانسبيريشن، وبسمع فيسيولوجيكال سبليتنج مع الانسبيريشن. طيب الافكت اوف بوزيشن، هو انا ممكن وضع العيان يخلي الميرمر يبقى اوضح؟ ايوه. لو انا عندي عيان مايترال ستينوزيس وانا مش سامعه كويس وبدات اعدل وضعه واقرب الايبكس من السماعه، هسمع اوضح ولا لا؟ تمام. يبقى لو نيمت العيان على الناحيه الرايت ولا على الناحيه الليفت؟ على الناحيه الليفت. يبقى لو نيمت العيان على ليفت لاترال بوزيشن هبتدي اسمع الميترال ستينوزيس اوضح. هسمعكم مثال في الميترال ستينوز في ديفرنت بوزيشن، من اول ما العيان كان نايم على ظهره واحنا مش قادرين نسمعه كويس، وبدانا بعد كده نسمع الاوبننج سناب، بدانا نسمع الميد دايستوليك ميرمر، بعدها سمعنا كل الميرمر من اول الميد دايستوليك، وسمعنا كمان الليت دايستوليك ميرمر، تمام، مع اختلاف البوزيشن لحد ما وصل الليفت لاترال بوزيشن للاخر خالص. ميرمر واضح. بقى اعلى. وفي اخر جزء من الساوند خالص لاحظنا انه بدأ ياخد كل الدايستولي، تمام، الميد دايستوليك والليت دايستوليك. طب الافكت اوف اكسرسايز، هو ايه الفكره فيه؟ ان انا لما هزود الاكسرسايز، تمام، او هخلي العيان ده يعمل اكسرسايز، هخلي الدم تزيد الفيلوسيتي بتاعته، تمام. اذا في وجود ليجن هبتدي اسمع الفيلوسيتي، هزود الفيلوسيتي بتاعت الدم فهتسمعني انتنسيتي اعلى، تمام. طب العيان ده ما يقدرش يعمل اكسرسايز، اقومه وقعده في السرير، يعني سيمبل اكسرسايز، لمجرد انها ما هتزود الفيلوسيتي هتزود تزاحم البلاد اللي معدي من مكان ضيق من الاساس، فهبتدي اسمع اوضح. طبعا الحاجه اللي احنا عايزين نسمعها واحنا مش سامعينها كويس زي الميترال ستينوزس هتبقى اقوى وهسمعها اوضح مع الاكسرسايز، تمام. يبقى بتغيير البوزيشن او بالاكسرسايز او مع الريسبيريشنز الميرمر بتاعتي ممكن الانتنستي بتاعته تختلف، ممكن اسمعه اوضح او لا. كده احنا خلصنا وعرفنا الكومنت الكامل اللي المفروض نقوله على الميرمر، وتعلمنا مع بعض ان المفروض اما اجي اقول لك what's your auscultatory finding ان انت توضح لي ان في هنا heart sounds اخبارها ايه، average ولا accentuated ولا muffled ولا distant، وهل في added sound ولا مفيش. اي نعم هي صعبة نسبيا في الاطفال، بس احنا مع التدريب ممكن نحاول نلقطها. ولو في ميرمر المفروض ندي الكومنت بالايت كرايتيريا بتاعت الميرمر ان ساينتفك تيرمز، عشان اما انا اكون بوصف لحد بيشنت عندي وبقول له الشيت بتاعي منه لنفسه من الميرمر اللي انا وصفته هيعرف الليجن بتاعي ده موستلي ايه. اخر خالص احنا اتفقنا ان هيكون في فاينل تيست، يا ريت يكون معانا ورقه وقلم، ايه هنسمعهم وبعدين هنبتدي نقول هنكتبهم مع بعض بالترتيب وهنبتدي نحلهم في الاخر نشوف احنا قدرنا نوصل لداتا قد ايه. ممكن قبل ما نعمل الفاينل تيست حضرتك ترجع بالريكورد تسمع الهورس ساوندز تاني والاديت ساوندز تاني وتميزها كويس، بحيث ان انت تقدر نحل مع بعض التيست افضل. وزي ما اتفقنا كمان ما ينفعش حد يقول لك انت سامع ايه من غير ما يقول لك هو حاطط سماعته فين. اول كيس حاطين السماعه بتاعتنا على الايبكس ومستخدمين الكون مش الدايفرام، اوكي. ركز كويس، هل انا بدور على اديت ساوندز ولا بدور على ميرمر؟ التانية
السماعة بتاعتي برضك على الايبكس، بس انا مستخدم الدايفرام. التالتة السماعة بتاعتي على الاورتيك اريا ومستخدم برضك الدايفرام. هسمعها لكم الضعيفة بتاعتها ولو الليجن سيفير. ده بقى لو الليجن سيفير. الكيس الرابعة انا حاطط السماعة على الليفت انفرا كلافيكولار اريا وحاطط الدايفرام مش الكون. الكيس الخامسة انا حاطط السماعة على الليفت باراسترنال بوردر ومستخدم الدايفرام. نمبر 6 حاططها على البلمونري اريا ومستخدم الدايفرام. نمبر 7 حاططها على الايبكس ومستخدم الكون. نمبر 8 حاططها برضك على البلمونري اريا ومستخدم الدايفرام. كده احنا خلصنا الكيسز بتوعنا، نراجعهم مع بعض. اول واحدة خالص كانت على الايبكس ومستخدم الكون. كون يبقى انا بدور على اللو بيتشد ساوند، يبقى انا بدور هنا على mitral stenosis او S4 او S3. بما ان انا مش سامع بالظبط، مش سامع ميرمر، انا سامع added sound، فانا بدور على S3 او S4. هما موجودين during diastole. طب هما بعد ال S2 على طول ولا قبل S1؟ هي قبل S1 على طول، فدي S4. تاني كيس كانت على الابيكس with diaphragm، بالظبط كانت mitral regurg. الكيس التالتة mild وسيفير aortic regurg. الكيس الرابعة دي سهلة جدا وحل نفسها left infraclavicular area، خلاص ديت BDA machinery murmur. الليفت باراسترنال بوردر برضو سهله جدا، دي الفي اس دي. ركزوا قوي قوي على الفي اس دي لان ديت امثله الحالات اللي بتجيلنا. البلمونري اريا ويز diaphragm ده كان مثال لبلمونري ستينوزس. على الايبكس وسكون احنا سمعنا المره دي ميرمر، فالميرمر اللي احنا سمعناه كان مايترال ستينوزس. على البلمونري اريا ويز diaphragm ودي اتعمدت اجيبها لكم في الاخر. قدرتوا تميزوها يا ترى؟ اتمنى ان كتير مننا يكون قدر يميزها. ديت وايت فيكسد سبليتنج S2، تمام. هي دي تعتبر اصعبهم ومش بنواجهها كتير قوي، بس حبيت اسمعها لكم في الاخر عشان تبقوا فاهمين ان انا يا اما بدور على الهارت ساوند نفسه بالابنورماليتي الموجوده فيه، او ممكن يكون ادد او ممكن يكون ميرمر. بكده هنكون وصلنا لاخر جزء في محاضرتنا. اتمنى ان احنا نكون قدرنا نوصل لكم على قد ما نقدر الاوسكالتاتوري فايندنج وازاي ادي كومنت عليها. زي ما اتفقنا يا جماعه، مش معنى ان انا بحط السماعه اسمع على طول، لا، انا لازم اميز S1 من S2، اعرف مكاني فين، اعرف الصوت اللي انا بسمعه
موجود in correlations ما بين ال S1 و S2 موجود فين بالظبط. ساعتها هقدر اميز اذا كان في اصوات في السيستول ولا لا، اذا كان في اصوات في الدايستولي، هل في added sounds، هل في murmur. هبتدي ان انا افرمطهم. يبقى زي ما اتفقنا تاني، ميز S1 S2، بعدين ادور في السيستول في حاجه ولا لا، بعدين ندور في الدايستولي في حاجه ولا لا. مع الوقت هنقدر نميزهم افضل. ممكن نرجع بالريكوردينج اكتر من مره بحيث نميز الاصوات. انبسطت جدا جدا معاكم، اتمنى اشوفكم على خير، ما تكونش مجرد محاضرات اونلاين بنتواصل بيها مع بعض، نرجع تاني نحضر نشوفكم. اتمنى لكم التوفيق باذن ربنا سبحانه وتعالى. السلام عليكم.